في مقولة لمارثا جراهام، يعني فيلم هي بتتكلم فيه عن الرقص وبتقول it takes 10 years to make a dancer. 10 سنين علشان أكون راقص. دلوقتي المجموعة اللي موجودة هي بالفعل أول دفعة لمركز القاهرة للرقص المعاصر، والناس اللي هي قدرت إن هي تصمد الثلاث سنين دي، فبالتالي الفكرة أوضح في دماغهم، وإن هم يفضلوا في بروجرام زي ده. يعني الشغل فيه كتير، احنا بنشتغل 5 أيام في الأسبوع، 5 ساعات في اليوم، غير الورش، غير العروض. مش أي حد يقدر إن هو لمدة 3 سنين يبقى ده واخد الجزء الأكبر من حياته، لأن احنا عندنا طلبة، في ناس بتشتغل، في ناس عندها جامعة، فإن هم قدروا إن هم لمدة 3 سنين يخصصوا جزء كبير من حياتهم لده، معناه إنه في قناعة تامة بالمشروع وباللي هم بيعملوه وباللي هم عايزين يعملوه. عندي 26 سنة، اسمي ماريهان. الصبح ببقى بشتغل في بنك من 8 ل 3، وبعدين ببقى في المدرسة من 5 ل 10. أنا جيت المدرسة أصلا عشان أنا كنت بقالي فترة طويلة بدور على حاجة زي كده، بالذات contemporary dance. هعمل إيه بعد لما أخلص هنا؟ ما عنديش بلان واضحة، بس الحاجة الوحيدة اللي أنا عارفاها إن أنا مش عايزة أوقف. يعني أنا قبل ما أخش المركز كنت برقص بوبينج، وبعدين يعني أنا بصفة عامة بهتم بالحاجات اللي بيبقى فيها شغل على الجسم أو الحركة، بوبينج، بانتومايم. فدخلت المركز على أساس إن يبقى في حاجة مختلفة شوية عن اللي أنا بعمله. الرقص المعاصر بيبقى ليه يعني فكرة مختلفة وأسلوب مختلف وتكنيك مختلف. خمس أيام في الأسبوع، 5 ساعات في اليوم لمدة 3 سنين. في المنهج العادي اللي هو ما فيهوش ورش، بيبقى عبارة عن رقص معاصر طبعا هو الأساس، ولكن في المكملات بتاعة الرقص المعاصر اللي هي بتشتغل على سواء بناء الجسم أو بناء المنظور بتاع الجسد والحركة. ففي عملي وفي نظري، في رقص معاصر، في باليه، في جاز، في هيب هوب، في حاجات تانية زي البيلاتس واليوجا اللي هي بتشتغل على النفس وتربيط النفس مع الجسم والحركة مع النفس. في بنعمل فنون قتالية، بنعمل تاريخ رقص، بنعمل تشريح، لأنه التشريح ده جزء لا يتجزأ من أي حد بيشتغل في المهنة دي، إن هو لازم يفهم الشغل ده بيحتاج إيه. وتاريخ الرقص ابتدينا برضو في موسيقى وإيقاع، علشان الموسيقى والإيقاع والتعامل مع الموسيقى والإيقاع ده جزء برضو لا يتجزأ من العمل. فدي كلها في المنهج الرئيسي. الفكرة بتاعت ان انا اخد ورشة مدتها شهر ولا 2 واصبح خبير في الشيء ده، دي أكذوبة وفيها مشكلة، لأنها بتضلل جيل وبتضلل جمهور. أنا علشان أخرج أو عشان أدرب وأوصل
المعلومات اللي عندي، لازم اكون مريت بمرحله طويله، لان انا بتعامل في الاخر مع عقول واجساد، فانا يعني دي مسؤوليه. فاحنا علشان كده انا يعني كنت مصممه انه البروجرام يبقى بادي صح. في الورش اللي هي بتبقى فنانين ومخرجين من الخارج بخبرات عالية جدا، وخبرات عالية كمدربين وخبرات عالية كمخرجين. فبيبقى يا إما حد جاي كبيداجوج يعني مدرب وبيشتغل على حاجات معينة، أو مخرجين عندهم لغة واضحة جدا وقوية جدا وبيجوا يشتغلوا مع الطلبة على اللغة دي. في 2014 السنة اللي فاتت في الصيف كان هنا المدرسة أو المركز رشحني إن أنا أروح زي سمر انتنسيف كورس في أمستردام، وبتتعرفي بقى على تكنيكس جديدة صعب إن هي تبقى موجودة أو صعب تيجي مصر، مش دايما بيبقى opportunity موجودة. نجحنا في إن احنا نبعت بعض من الطلبة لورش مكثفة في الصيف لمدة شهر مثلا في هولندا. كل سنة في 2 أو 3 من المدرسة يعني بندور لهم على منح بحيث ان هم يسافروا يكتسبوا الخبرة دي ويرجعوا. في ناس من المخرجين اللي جم اشتغلوا معانا حبوا ان هم يطوروا مشاريع معينة، فحصل زي تبادل بحيث ان هم اشتغلوا مع طلبه من المكان في عروض اتعرضت، سواء اتعرضت في القاهره او في اسكندريه او في الخارج. وفي طلبه بالفعل سافرت اشتغلت مع المخرجين والعروض اتعملت في الخارج ورجعت. فدي برضو بنحاول ان احنا نفتح ابواب وسكك ليهم ان هم يكتسبوا خبره باوسع شكل ممكن. انا خريجه مسرح ادب مسرح يعني، وانا واخده سكه مختلفه شويه ان انا بحب ادمج المسرح بالتعبير الحركي، مش بسميه رقص معاصر يعني. انا بالنسبه لي لو هكمل في الكارير ده تبقى العروض اللي بعملها كلها حاله او قصه انا عايزه اقولها، مش رقص يعني. فانا حابه ان انا ادمج الباك جراوند بتاعتي باللي انا اتعلمته هنا. ديسمبر اللي فات كان في ناس مننا بتعمل عروض وناس بترقص فيها، فانا كنت برقص في عرض بتاع اخراج كان اماني برضو معانا في المدرسه. هو كان زي ديو بس كان بالنسبه لي برضو مختلف، لانه كان هو اكتر في فيزيكال ثياتر اكتر من ان هو دانس بس، فكان الموضوع صعب وانا مش بعرف امثل خالص. الموضوع كان بس قعدت احاول وكان بالنسبه لي تشالنج يعني. انا لو لوحدي ما كنتش هعرف اعمل كده، فكانت اكسبيرينس جديده. هما العرض اللي هيتعمل في صدناوي ده مع كريستيان اوبل، هو راقص ومخرج نمساوي بس عايش في فرنسا، وهو كان جه قبل كده واشتغل معاهم يعني عمل ورشة واشتغل معاهم على جزء من عرض من عروض هو كان عملها قبل كده يعني ريبرتوار بتاعه. وبالفعل المقطع ده اتعرض في ديسمبر 2014 كجزء من البلاتفورم اللي احنا عملناه في روابط. وبناء على ده تم دعوته مرة أخرى بالتعاون مع نسيم الرقص وريزو دانس في اسكندرية. العرض غير انه خبرة مختلفة لأنه مخرج مختلف وله أسلوب مختلف، لكن هو كمان العرض النوع العروض اللي احنا بنقول عليها سايت سبيسيفيك، فما هواش عرض بيتخلق لمسرح، هو عرض بيتخلق في مساحة خارجية. يعني مثلا يوم الجمعة والسبت اللي فاتت كان في بروفات في المكان، فهم بالنسبة لهم ان هم يشتغلوا في مساحة زي دي حاجة، وانه إذ فجأة يلاقوا نفسهم في مكان مهول عبارة عن 4 أدوار زي الغول يعني ممكن ياكلهم. فده بيتطلب منهم ان هم
يعني يعلوا الفوليوم ويدوسوا على زراير معينة، يا إما هيتوهوا في المكان. فدي أدوات مهمة جدا إن الراقص يتحط في ظروف زي دي ويحس بيها ويشوفها عشان يفهم يعني ايه اقف على مسرح، ويعني ايه ابقى عارض، ويعني ايه ابقى في مساحه فيها تفاصيل كتير جدا، بس ازاي او ايه اللي انا محتاج اعمله علشان الاتنشن والعين تبقى في المكان اللي المفروض ان هي تبقى فيه. يعني طبعا إذا قدرنا إن احنا نستمر علشان دايما في المشاكل بتاعة الدعم، يبقى في مجموعة جديدة وبروجرام جديد مدته 3 سنين بالقطع. البروجرام هيتطور لأنه أنا كمان بتعلم وبفهم وبشوف إيه اللي كان كويس وإيه اللي ممكن يتحسن. وزي ما كنت بقول في الأول إنه العلاقة مع المجموعة الأولانية أو الدفعة الأولى ما احبش ان هي تنتهي. حابه انه يبقى في مجموعه معينه. انا كنت اتكلمت معاهم انه احنا نبتدي نشتغل على موضوع ان هم يخشوا في مجال التدريب بالراحه وبشكل في يعني حوار مفتوح وبيتدربوا عليه، لكن يقدروا ان هم يشاركوا ويرجعوا جزء من اللي هم اتعلموه في المكان ده للأجيال اللي جاية وللناس اللي هي لسه عايزة تبتدي. وفي نفس الوقت بخلق لهم فرص عمل فيقدروا ان هم بالفعل يتخرجوا من المكان ده ويبتدوا يكسبوا من الشغلانه اللي هم درسوها. وفكره انه الفن ده مش شغل وده برضو تنتهي شويه، يعني او انه ما يقعدوش 3 سنين يشتغلوا وبعدين فجاه يروحوا يشتغلوا في مكاتب. يعني مش دي الفكره. احنا عايزين انه فكره انه انا ممكن اعمل كارير من الشغلانه دي تبقى فكره حقيقيه ونقدر نفعلها. كل ده طبعا هيحصل اذا المكان فضل موجود والناس موجوده وان احنا نقدر نشتغل ونكمل يعني.